ليليان شلون مو دقيق؟ لا لا ماما ماما. شوفي ليليان، شوفي ماما. انه هيك ما رح ياخذوني. لوين ياخذوكي ماما؟ ليش لوين بدهم يروحوا؟ بدهم يروحوا الملاهي. بدهم يروحوا على الملاهي وما بدهم ياخذوكي؟ طيب انا بفرجيهم، تعالي تعالي ماما. خلينا نروح بابا. لوين؟ خلينا نروح. استنوا بدي غير اواعي ليليان، خليها تجي هي كمان معاكم. لا ليليان هلا بدي غير لها اواعيها وبدي ابعتها معاكم. لا لا ماما رح يسكر. ما رح يسكر يا ماما، بيضل الساعة 12 بالليل، هلا الساعة لسه 9. استنوها لليليان خليها تجي معاكم. أنا بدي أروح كمان. لا رح نتأخر. ما رح تتأخروا لك، استنوا. جمال استنى ليليان، خليني لبسها، خليني لبس ليليان أول شيء. لك يا ربي، لك استنوا ليليان. جمال ماما. لا لا هيلي لك ليش عم تدفشيها للبنت؟ خليها تجي معاكم يا ماما. لك استنوا ليليان، ليليان ماما يا ربي. لك جمال ان شاء الله استنوها لليليان. ليليان ماما خليني لبسك اول شيء. يا ربي حتى جمال عم يروح. لك خدوا ليليان معاكم ان شاء الله. لك خليني لبسها اول شيء وتروح معاكم. والله في وقت، والله في وقت. تعالي ليليان. Bye bye. يا ربي شو هدول؟ يا عمري يا ليليان، لا تبكي لا تبكي. راحوا عن جد راحوا. ليليان ماما لا تبكي لا تبكي ماما، انا بعدين رح اخذك، وهلا بدي انتقم منهم. تعالي على البيت تعي. راحوا ما اخذوا ليليان معاهم. تعي ماما، فوتي ماما فوتي لجوا. يا عمري ليليان، ليليان ماما زعلانة كتير. بدي انتقم منهم، ما رح خليهم يروحوا. هلا بيشوفوا، انا بفرجيهم. هلا بدنا نعمل فيهم مقلب، تمام؟ تمام. هلا بدي ضمد رجليك وحط لك ضماد وحط لك شاش وحط عليه الوان وكانه رجليك تكسرت، وبدي احط على ايديك هاي تبعية الكسر كمان، يعني بعيد الشر عنك. وبدنا نحكي لهم انه ليليان تكسرت، تعالوا بسرعه، تمام؟ ما رح نخليهم يتهنوا. وبدي شو اعمل كمان؟ بدي احكي لهم اجى الاسعاف وداواها لليان وراح مشان يجوا. تك. تمام؟ رح نعمل فيهم مقلب وما رح نخليهم يتهنوا. ليش؟ لانه ما خلوا ليليان تروح. صح عبد الله؟ ليليان ماما جبت لك هدول الاغراض، هلا بدنا نعمل فيهم مقلب ما بينسوا بحياتهم. خدي هدول الاغراض، خلينا نروح على غرفة مين؟ غرفة هيفي. هيفي كثير رح تتضايق. يلا أول شيء رح نعمله بدنا نعمل المقلب. يلا ماما يلا خلينا نروح، بدنا نعمل فيهم مقلب ما ينسوا بحياتهم. أنا وليليان هلا بدنا نعمل فيهم مقلب إيه ما ينسوا بحياتهم. لكن هيلين وهيفي وجمال يروحوا على مدينة الملاهي وما ياخذوا ليليان، أنا بفرجيهم. يلا اعطيني رجلك، اعطيني اياها. نربط هاي الرجل، اي رجل؟ هاي. تمام. هلا هاي رح نعملها، بس كثير للمقلب. هاي بدنا نلفها على رجليها لليان. شدي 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 منيح ماما. انا وليليان عم نعمل مقلب بهيلين وهيفي وجمال كمان. جمال كمان شفتوه كيف ركض؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تقولوا عن جد لا سمح الله رجليها متكسرين. المهم هلا بدي احط لها هيك مكياج. رح احط من هاد ورح احط من هاد كمان. تمام ليليان؟ وين كمان حط؟ حطي هون كمان شيء. ايوه ايه، لانه عن جد اذا ما حطينا هون ما حيصدقوا انه ليليان وقعت عن جد. هلا بدي احط مكياج هون. وين بدي احط؟ اول شيء بدي احط هاد. عم يبين المكياج على فكره. اوه بدي احط هلا شويه ازرق اخضر هيك. هون زابط ولا لا؟ شو كمان يا ربي؟ لا حطينا ازرق كتير ليليان، حطينا ازرق كتير. مو؟ شوف شلون. Wow، حنحط عجبين ليليان كمان، كأنه وقعت على وشها وتكسرت بعيد الشر. هلا ارفعي شعرك شوي ماما، ارفعي شعرك شوي. ايوه. هون كمان، هون بدي احط كمان عليه هيك مكياج. يا ليليان مكياج على ايديكي، يا رح يعرفوا. هلا بدك تغسلي ايدك ها؟ تمام. هي كمان بدنا نحط. wow ليليان رح احط على ايه ماما حطي هون كمان. خلص هاي الايد. لا لا لا. هاي رح احطها كمان هون. يا خلينا نستعجل شوي مشان اتصل فيهم قبل ما يوصلوا. حطي حطي ماما. هذا هون كمان شوي، هذا هذا كمان. يا يلا عادي عادي عادي. حطي. برافو ليليان. هلا صار عنصر كتير اساسي. ليليان طلع عليها هاي ليليان الشريرة. تك تك. ليليان ما تفضحينا وتمشي على الاجر المكسورة، تمام؟ هلا شو بدنا نعمل؟ تعالي تسطحي على تخت هيفي. تسطحي تسطحي وقولي آي آي. ليليان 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 لك يلا يلا، مو وقت مو وقت اللعب. بعدين هاي ارفعيها، ليش هيك عملتي؟ قولي اخ اخ. يلا ماما تسطحي. اعملي حالك موجوعة، رح اجيب التليفون واتصل بابوكي، تمام؟ ايه رايحين بدون ليليان. إيه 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 إيه. عم بتصل بابوكي هلا، رح اقول له ليليان ليليان. لك عدي عاقلة عاقلة. يا ربي جمال ما عم يفتح، جمال ما عم يفتح. الو، يي ما فتح لسه، ابوكي ما عم يفتح. اكيد البنات يعني قاعدين جنبه معلين صوت الموسيقى. رجعت. الو جمال، جمال ليليان. ليليان. Dur sakin. Ne oldu? Lilian? Ne oldu Lilian'a? Elim جمال ليليان كانت على الدرج ووقعت على الارض وايديها ورجليها تكسروا، واتصلت بالاسعاف واجوا من شوي بعد ما رحتوا انتو، والاسعاف فورا اجى. بسرعه تعالوا على البيت، ليليان موجوعه كثير. Ayağım mı kırıldı? Nasıl kırıldı? Liliana ayağı kırılmış. Tamam geliyoruz geliyoruz. Tamam. Geliyoruz. اوف يا ليليان وقتها. يا ربي ليليان ما صار لها شيء. ما راح يصير شيء. Konuşma kardeşiniz ayağı kırılmış. Bir de konuşuyorsunuz ha. تعالوا يلا. Tamam geliyoruz. ليليان عم تبكي، حرام ليليان يا حرام. شاطرة ليليان شاطرة. شش. هلا رح يجوا، خربنا عليهم فرحتهم، بلكي ما كانوا وصلوا كمان. ليليان رح تقولي اخ اخ، تمام؟ اخ اخ يا اسناني. لا قولي اخ اخ يا رجلي اليوم. شش. عدي عدي مزبوط، تسطحي تسطحي. هلا رح يجوا اكيد، هلا رح يجوا. اجيتوا؟ تعالوا تعالوا لجوا، ليليان فوق فوق بغرفة هيفي. كمان بغرفتي؟ لك اختك وقعت على الارض، شبكي؟ اطلعوا لفوق، اطلعوا اطلعوا ليليان فوق. تعالوا بسرعة تعالوا. Lilian! Ne oldu kızım? لا تدقروا، لا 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 تقربوا عليها، لا تقربوا عليها كثير. ليليان وقعت على الارض بعد ما كانت عم تركض وراكم. هيلين شوفوا موجوعة البنت، ماما تكسرت ايديها ورجليها. Nasıl oldu? Kim böyle yaptı? بعد ما لك لا توجعوها، لا تلمسوها. جمال انتوا رحتوا، هي ركضت وراكم، قام وقعت وتكسرت، وانا صحت لل ambulance، اجى الاسعاف وقال ايديها ورجليها انكسروا. لا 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 ترصوا عليها كثير، بتوجعوها هلا. هيدي ماما شفتك ما قلقتي على اختك، ليش؟ خربت روحتنا. روحتكم اهم من ليليان؟ ايه. لا ماما حرام ليليان تكسرت. شو قال دكتور؟ الدكتور قال ليليان بحاجة للراحة، ولازم تضل هيك يعني متسطحة وما تتحرك مشان تطيب، وكمان قال لازم يعني اللي بالبيت كلياتهم يهتموا فيها لحتى ترجع هيك مثل قبل. فلذلك يا عمري هيلي ماما لا تقربي عليها كثير، حرام حرام عن جد البنت تكسرت. ليليان ماما شو بدك مشان اخواتك يجيبوا لك؟ جيبوا لي مي. جيبوا لها مي، يلا يلا روحوا جيبوا لها مي. عمري يا اختي. لك عم اقول لك شيلي ايدك عليها. لا ليليان، ليليان ماما كثير موجوعة يا عمري، كثير عم تتوجع ليليان. لا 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 ما في داعي تاخذوها على المشفى، ما في داعي، اجى الدكتور على البيت، اجى الدكتور على البيت. ليليان انا اسفة كثير اختي. هاي ايدي، هاي. اشربي مي ماما، اشربي. جمال جمال جلسها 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 لليليان، خليها ما تتحرك كثير. ايه اشربوها شوي شوي. يا عمري يا ليليان. ليليان ماما شو بدك هلا؟ تلفزيون. تلفزيون؟ جمال شيلها لليليان، شيلها شيلها، خلينا ناخذها على التلفزيون. لا لا ما بتتأثر، احملها شوي شوي. يا عمري يا ليليان. يا عمري يا ليليان، لك لا لا لا، تحت تحت على التلفزيون. يا ريت هيفي ما رحنا. لا والله يا ريت رحنا. اوف مجنونة ليليان وقعت على الارض. خلي توقع، شو دخلني؟ اوف تعالي. يلا جمال نزلها شوي شوي لتحت. يا عمري يا ليليان الصغيرة، يا حرام. جيبها جيبها على التلفزيون، ليليان حابة تقعد على التلفزيون اليوم. يا عمري شو صار فيها، كله بسببكم يا جمال. حطها حطها حطها. ليليان شو جا على بالك؟ ايه ليليان ماما شو جا على بالك؟ شيبس؟ ايه ما في شيبس بالبيت. ايه ما في شيبس. شيبس هيلين. شيبس هيلين؟ شيبسي انا؟ هيلين ماما عندك شيبس؟ لا انا ما عندي شيبس. ما عندك شيبس؟ ايه ليليان ماما شو عرفك عندها لليليان لهيلين في شيبس؟ ماما هيلين عم تكذب، عندها شيبس. هيلين ماما إذا عندك شيبس روحي جيبي لها، حرام خليها تتوجع ولا شو؟ ما في. روحي جيبي لها، أنا بعرف أكيد عندك. هيلين أنا شفت عندك. روحي جيبي لها الشيبس، روحي. لا تضحكي لا تضحكي لا تضحكي، هلا بيشوفوكي. اوف ليليان ما شفتي شيبس. ليليان جبت لك شيبس. عطيها عطيها، لا تتجقوري فيها للبنت. خدي شيبس. هيلين ماما شبكي ايديها مكسورة، افتحي لها اياه، افتحي لها. هيلين ماما طعمية طعمية طعمية. ايه طعموني ما فينا اكل. طعموها ما فيها تاكل، ايديها مكسورة يعني. في هيفي. هيفي طعمي اختك. في هيلين. هيفي طعمية. يا عمري يا ليليان، ليليان ماما عم تتوجعي كثير؟ ايه كثير. يا عمري شوفوا شوفوا يا حرام البنت موجوعة. ليليان ماما بعد ما اكلتي الشيبس لازمك شي كمان؟ ايه. شو بدك ماما؟ خلي هيلي تمشط شعري. عن جد؟ خلص خلي هيلين تمشط شعراتك. انا؟ لا ما بدي، خلي هيفي. اي ماما هيلين مشطي لها شعراتها لليليان. ليليان ليليان اجرك موجوعة ماما. يا مو على اساس اجرك عم توجعك. اي ماما اجري عم توجعها، ضربتك بهاي الرجل. لا بالهاي. هيلين ماما انت مخربطة. لا هيفي اي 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 اي. يا عمري ليليان بلكي بالغلط ضربتهم باجريها اللي عم توجعها. ماما اجري. لا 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 تحركيها، الدكتور قال لا تحركها، الدكتور قال لا تحركها. هيلين ماما حرام اختك كثير موجوعة. جمال جمال ليليان ليليان بدون قصد يعني حركت رجليها. لازم ما تتحركي. خدي مشط مشطي لها شعراتها. تعالي. شو تعالي؟ ليليان ليليان ما فيها شيء. ليليان ايدك مكسورة، هاي ايدك مكسورة ماما، ايدك مكسورة. ماما كانوا انتوا عاملين شيء؟ هيلين نحن شو عاملين يعني؟ البنت وقعت على الارض وايديها ورجليها يعني تكسروا. يا عمري يا ليليان شوفوا شو موجوعة. يعني شوي شوي مشطي شعري. تمام. شوي شوي يا ماما. ليليان ماما شو لا لا ما بيصير هيك. بابا احملني. قوم جمال قوم احملها لليليان، قوم احملها شوي شوي، احملها للبنت شوي شوي شوي. يا عمري يا ليليان لوين بدك بابا ياخذك ليليان؟ ليليان اليوم صايرة دلوعة البيت. ليليان ماما ما تعبتي؟ جمال فتلها فتلها كمان. لا لا جمال لا تنزلها ليليان خليها. شو رأيك ليليان؟ هيلين وهيفي يجيبوا لك كرسي ويدوروكي بالبيت، تمام؟ ليليان ماما شوفي كتير شوب. ايه انا شغلت المكيف ماما، المكيف شغال، ليش عم تقولي كثير شوب؟ خلي هيفي يعملوا الهواء. يعملوا هوا بايديهم؟ تعالوا. ليليان كثير مشوبه. ايه شو يعني؟ شو يعني؟ جيبوا كراتين وهووها بايديكم. شو؟ بكفيها. ماما مو خدامه، بس حرام الدكتور قال لازمها راحة. لك لا رح تعملي هيك هلا رح يكشفوكي. تعالوا تعالوا، شو صار معكم؟ ما شاء الله ليليان عم تعيش دور لا هيلين هوية لاختك. يا عمري ليليان كثير مبسوط. تعبنا. ليليان حاج؟ لا يلا اعملوا لها، اعملوا لها لحتى ليليان تقول حاج. والله ماما كثير تعبت. ليليان ماما حاج؟ ليليان حاج ولا مو حاج؟ هات هات بابا. ليليان ماما شو صار؟ Biraz ayağım kırılmış. إيه ليليان ماما، صار لك شيء؟ صار لك شيء؟ اخ ماما اخ. يا عمري سلامتك من الاخ. لا شوي شوي جماعة، شوي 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 شوي. خدني تاخذ. Öyle yaramazlık yapma ha, ayağın tam kırılır. ايه ايه ليليان ديري بالك على حالك. جمال احملها احملها. جمال. خليها هيك خليها هيك. تعال يلا خدها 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 لجوا هون حطها. جمال شوي يا جمال عم توجعها للبنت. باقي مارشميلو. مارشميلو شو ليليان ما في بالبيت؟ ليليان ما في مارشميلو بالبيت، شو بكي؟ ماما في عند هيفي. انا اكلت امبارح. هيفي لا تكذبي، اليوم شفت. هيفي عندك مارشميلو ما اعطيتيني؟ ما عندي مارشميلو، ليليان كذابة. انا رايحة على غرفتك ورح دور. ما في. لا تروحي. روحي جيبي لها لاختك. طلع عندك مارشميلو الك ولاختك، طعمية الها كمان. تعالي لجوا تعالي. ليليان ماما انت ايدك عم توجعك، ايدها عم توجعها عم توجعها، ما عم تكذب اختك موجوعة كثير. افتحيها انت افتحيها، طعمية لاختك. ولك طعمية لليليان، ليليان مرضانة مرضانة اختك. خدي هيفي يا بخيلة. لك بنت موجوعة، خدي ليليان كله الك ليليان. يا ريت ما وعدتي. ليليان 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 ماما نحكي لهم انه هذا مقلب. لا ماما ليكي صار كم ساعة نحن عم نعمل فيهم مقلب، خلينا نحكي لهم مقلب. لا. طيب شو بدك هلا؟ ماما خلينا حطونا مكياج. هذا اخر شيء. بدك تضلي على طول هيك؟ ليليان شافت حالها مدللة. تمام اعملي حالك موجوعة، هدي هدي هدي، رح صحي لهم يحطوا لك مكياج. كل شوي عم تطلعي ايدك. هيلين تعالي ماما، انت وهيفي تعالوا حطوا مكياج لليليان. شو؟ بدها انت وهيفي تحطوا لها مكياج. ما بدي انا. تعالي، الدكتور قال اختكم مريضة يعني لازمها راحة. لازمها راحة مو مكياج. روحي حطي لها مكياج. لا انا بدي مكياج. يلا ماما جيبي مكياج وحطي لها لليليان. ليليان هي بدك مكياج عرس؟ تمام اعملوا لها مكياج عيد ميلاد. لا اعملي لها مكياج حلو شوي شوي، ها لا توجعوها. ايدها موجوعة، ما كثير يعني توجعت ايديها، رجليها المكسورة. ماما ايدها مكسورة؟ ايديها ورجليها. ايه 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 شوي شوي انتو يا البنت موجوعة. هيفي ماما عم تعمليها مهرج. يا هي مو مكياج، عملتها مكياج بشع. هاي كتير حلوة، هاي كتير حلوة. هيلي يا عمري ليليان. gloss كمان، gloss gloss. لك بس انت وياها بس شوهتوها لبنتي، خربتوا وشها. هاي مو مكياج، عملتها هيدا مكياج مرتب. عملتوا لها مكياج مهرج. لازم حلوة. يا ربي شو عملوا بالبنت. هيلين ماما اختك موجوعة هيك بتعملي فيها؟ لك بس بس كيف رح تمسح وشها؟ بكره عندها مدرسة. بو. بكره مدرسه وايدها مكسوره. قصدي يعني انه كيف رح يروح من وشها يعني يا حرام. امسحوا المكياج. مسحوا لها المكياج. هيفي روحي جيبي لها محارم. لا مسحي لها المكياج حرام. حسسني قلبي ليليان عم تكذب. شفتها عم تحرك ايدها واجرها. هي انا كمان شفت. معناها ليليان وماما عاملين مقلب. لازم نكشف مقلب. بس كيف؟ انا بعرف كيف، تعالي. إذا بدك تكملي المقلب لازم ما تعملي هيك، لا تحركي ايديك. مو وقت التليفون، اتركي التليفون. ماما طلعي عليك، بدك المقلب؟ ايه. معناها يا ماما لازم ما تحركي لا ايديكي ولا رجليكي، تمام؟ اخ اخ يا عمري. اخ اخ. خير يا بنات، شوفي. ماما بدنا نرقص. تمام ارقصوا. مين حد مين ماسككم؟ لا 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 تقربي على ليليان، ليليان موجوعة كثير. ليليان. ليليان ليليان فضحتينا. ليليان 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 فضحتينا. ليليان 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 فضحتي حالك. ليليان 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 ماما فضحتينا. ليليان جمال اتركها اتركها للبنت. ليليان وماما تضحكوا علينا؟ لا ما عم نضحك عليكم. عملنا مقلب فيكم. مقلب؟ ايه مقلب. ايه عملنا مقلب. ليليان şaka mıydı bu? Hastanın suçundur. جمال ان شاء الله هدي شوي. جمال جمال هدي شوي هدوا شوي هدوا هدوا. انتوا رحتوا على الملاهي بدون ما تاخذوا ليليان، وانا وليليان حبينا انه ننتقم منكم. جمال نحن كثير اسفين. ليلي شو هاد؟ شو هاد؟ ولك لا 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 لا. ما رحت على الملاهي. ليش هيك عملتوا فينا؟ انتوا ليش هيك عملتوا بليليان؟ انت وابوكي وهيفي كلياتكم حملتوا حالكم رحتوا على الملاهي وما اخذتوها لليليان. ما رحنا كمان. شوفي والله لا نحن نفرجيكم شو بدكم تعملوا. رح نعمل اكبر مقلب. يلا ايدكم وما تعطوا انت وياها. Yalancı. كذابة. Kızzap. المهم يلا كلياتكم حطوا like واشتركوا بالقناة و bye. بنحبكم كثير. Bye.